صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. أمور عجيبة وغريبة من إهانات وشتيمة بيقولوها ويجدفوها ويصنعوها ويعملوها. أصل إزاي الإله يمشي على الأرض؟ الإله إزاي يخش يعمل حمام؟ الإله إزاي يتكلم؟ الإله كان بيكلم إزاي موسى على الجبل؟ ده انتوا عارفين وواثقين. يعني الإله بيتكلم، الإله ممكن يعمل كل شيء، الإله ممكن يظهر، الإله ممكن يتولد. ما هو الإله مفيش غيره، هو صانع كل شيء، هو العجيب، هو المعجزة. وكلمة معجزة يا سادة يا محترمين يا اللي ما تعرفوش عنها شيء، كلمة معجزة معناها إن عجز العقل عن فهمها. عقلك المحدود هيجي إيه جنب غير المحدود؟ يا حبيب قلبي لو خدت معلقة ولا كوباية من النيل مش هنقوم من البحر، هل هيتأثر؟ استحالة يا حبيبي. هتجيب إيه عقلك المحدود الصغير للعقل غير المحدود؟ الله المحب المسيح عمل معجزات، وعمل معجزات كتيرة، ايه المشكلة؟ وبطرس عمل معجزات، وبولس عمل معجزات، وكل الأنبياء عمل معجزات. لكن المسيح بالذات هو اللي عمل معجزة محدش يعملها غير الخالق، وهي إنه أقام الموتى، وغير إنه هو أقام نفسه. لكن الدكتور مينا كليني يرد على المشككين في معجزة السيدة العذراء بكنيسة عزبة النخل. ده حتى محمد ناصر المشكك الإخواني الرهيب قال لك إن الراجل ده كان عاجز فعلا وعنده جلطة. طب نشوف الكلام. في أول تعقيب طبي على حادثة شفاء قعيد لمدة 7 سنوات هو الأستاذ عادل فايز، وشهرته جرجس فايز، في كنيسة السيدة العذراء مريم والبابا كورولوس بعزبة النخل. أكد الدكتور مينا ثابت قليني عضو هيئة التدريس بكلية الطب وأحد أعلى 2% من علماء العالم اقتباسا بحسب تصنيف جامعة ستاندفورد الأمريكية إن المعجزة مبهرة طبيا، داعيا الأطباء بكنيسة الأستاذ عادل بتوثيقها التوثيق الطبي اللائق. وقام قليني بالرد على بعض علامات الاستفهام اللي أثارها البعض حول هذه المعجزة، فكتب على صفحته على مواقع التواصل الاجتماعي: ولا إن قام واحد من الأموات يصدقون. لوقا 16:31. فيما يخص معجزة شفاء الأستاذ عادل فايز بكنيسة السيدة العذراء الطاهرة مريم بعزبة النخل، الرجل وأسرته معروفين ومعاناته طيلة ال7 سنوات معروفة هي الأخرى. الراجل لا يشكو من شلل رباعي يعذره ضعف الثقافة الطبية عند من رووا المعجزة، بل من مشكلة خطأ طبي في التعامل مع انزلاق غضروفي أدى إلى شلل نصفي. ونضيف لذلك بحسب شهاداته في لقاء تلفزيوني أصابته بمرض آخر عضال في المخ أدى إلى مشاكل بالنطق والوعي كمان. الأسرة مثال راقي: 43 سنة زواج طاهر وأبناء مباركين، و7 سنوات زوجة تحمل زوجها بكل تفاني وأمانة، بكل شكر وبلا تذمر، لم يكن يعلم به أحد. والمعجزة شهادة من السماء، لأن القداسة ولن تفارق أولا الكنيسة القبطية الأرثوذكسية الأمناء. والأستاذ عادل كان خادما بكنيسة أم النور لسنوات بكل محبة وتفاني. في كتير من الناس لهم اسم شهرة وظهور اسم جرجس وليس عادل على بعض التقارير الطبية، أمر نراه كثيرا في ممارستنا الطبية الواقعية مع كثير من الناس. فسر بعض الزملاء الأطباء رسم العصب بصورة غير دقيقة. بكل أسف نعم الأعصاب الطرفية لما تمت أحيانا بعض الأطباء يصفون الحالة بصورة غير دقيقة للمرضى، لكن مرضها واضح وضوح الشمس ومتسق مع اليو ام ان ال وحالات الشلل النصفي. مثل حالة الأستاذ عادل لا يمكن طبيا بأي حال من الأحوال أن يتم شفاؤها بهذه الطريقة كما حدث في الفيديو إلا بصورة المعجزة. الإخوة البروتستانت يسألون من شفاه، الرب أم السيدة العذراء؟ وواقع الأمر أن في الكنيسة الأرثوذكسية نؤمن بلا غضاضة بالإنجيل أن الرب يهب قدسيه أن يصنعوا العجائب الباهرات لمجد اسمه القدوس، بحسب شهادة رب المجد يسوع المسيح: الحق الحق أقول لكم
من يؤمن بي فالأعمال التي أنا أعملها يعملها هو أيضا ويعمل أعظم منها. يوحنا 14:12. وأم النور في إيماننا هي الأكثر قداسة بين كل البشر. 7. الإخوة الملحدين بيتكلموا عن تفسيرات علمية لظهورات السيدة العذراء ونقول لهم تعرفوا إيه عن العلم حتى تتكلموا باسمه؟ لو تعرفوا طبيب تقدروا تسألوه عن تفسير هذه الواقعة وعن واقعة أخرى موثقة باحتراف طبي لمجد اسم الله عبر راهبات دير القديس أبي سيفين. في أحد كتب معجزات الشهيد أبو سيفين عن خلق شبكية لطفلة مصرية عمياء أبصرت النور، وهو هيقول لكم إنه لا يوجد تفسير ولكن صدق فيكم قول الإنجيل، ولا إن قام واحد من الأموات يصدقون. محدش هيصدق حتى لو واحد قام من الأموات قدامه. وأخيرا طوب رب المجد يسوع المسيح إيمان أولاده، قال له يسوع: لأنك رأيتني يا توما آمنت، طوبى للذين آمنوا ولم يروا. يوحنا 20:29. ومع ذلك فحب الأقباط لأم النور السيدة العذراء مريم الطاهرة البتول كلية الطهر جعلنا نبصر بأعيننا عجبا. وكنت أحد شهود العيان على ظهورها بكنيستها بأسيوط منذ 23 عاما، وتذكرت ما شهد به يوحنا الحبيب، والذي عاين شهد وشهادته حق، وهو يعلمكم أنه يقول الحق لتأمنوا أنتم. أخيرا أيها الإخوة، صلوا لأجلنا لكي تجري كلمة الرب وتتمجد كما عندكم أيضا، ولكي ننقذ من الناس الأذرياء الأشرار، لأن الإيمان ليس للجميع. 2 تسالونيكي. وفي تعقيب آخر كتب قليني: لأنهم مبصرين لا يبصرون وسامعين لا يسمعون ولا يفهمون. متى 13:13. البلاء والابتلاء في أشباه الفهماء. التعامل مع الأستاذ عادل فايز ومعجزة كنيسة السيدة العذراء بعزبة النخل نموذج طاهرا. واحد كتب حرفة: أي شخص مريض شلل لازم يكون عايش بقسطرة بول، لأن التحكم في البول بيكون صفر. أين هي قسطرة البول؟ الإجابة: مش لازم، بس أنت اللي ما تعرفش وطالع بس تتنطط على الناس وتوصفهم بالكذب والضلال والنصب والاحتيال والبهايم، وفي الآخر تطلع مش بس ناقص أدب الخطاب لكن ناقص علم وطب للأسف. رغم إنك سمعت الفيديو ما خدتش بالك من كلمته الواضحة إن الإحساس والحركة ضاع من تحت الركبة فقط. أولا لعلك سمعت ولم تسمع وأبصرت ولم تبصر. نفس الواحد كاتب: أي شخص حصل له شلل لبضع شهور حتى بيبدأ يحصل له ضمور في العضلات بالمبدأ المتعارف عليه إن العضو الذي لا يستخدم يضمر، ما بالك بقى 7 سنين. طبعا الأخ عادل ما عندهوش ضمور في عضلاته ولا حاجة كما هو مبين في الصورة اللي هيحطها في البوست وهكتب عليها تعليقي، ودي أول حاجة مثيرة للشك. الإجابة: الضمور العضلي بعد إصابات الحبل الشوكي نوعان، وفي أحدهما العلاج الطبيعي الكويس والمنتظم بيقدر إلى حد بعيد بحجم الضمور، وده اللي حصل مع أستاذ عادل. أستاذ عادل عميد مهندس متقاعد، ومع مكانته المرموقة كان بيخدم الغلابة في الكنيسة كأصغر خادم، وهو وأسرته يستحقون منا التروي جدا جدا قبل نشر تلفيقات الملحدين والذين يشبهون. أخيرا بكل أسف، ما سبب هذه الضجة هو سوء عرض قناة CTV للتقارير الطبية، وقد أعلن الأستاذ عادل إنها جزء بسيط مما لديه، فعرضوا إيكو على القلب مثلا بدون أدنى داع، فيما نسوا عرض أهم إشاعات الرنين على المخ، وادعوا من جديد أطباء كنيسته عمل تقرير طبي محترم يليق بمعجزة كان ولا يزال يصح أن نمجد بها اسم الله القدوس. أحبائي وأعزائي، شكرا لكم مع كل احترامي وتقديراتي، وسلام الرب يكون معكم آمين. لا تنسوا اشتراككم في قناة الملكة والأمير.